السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور، مساء الخير حبيباتي غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. هذه هي وصفة العسل اللي طلبتوها مني. Bon، باش ما نكثرش عليكم الهضره، نبدا في الوصفة هذه. هنا درت كيلو تاع سكر. انا هنا السكر عندي شوية بني وكاين السكر الابيض هذاك الناصح. شوفوا البنات، درت 2 كيلو، درت 2 كيسان ماء اللي هو تاع انت اللي عندها كاس تاع ام وليد، راكم تعرفوه اكيد، معروف كاس تاع ام وليد. ديروا 2 كيسان في كيلو وبداو تخلطوا. هنا مانيش مشعله النار البنات، مانيش مشعله النار. خلطوا مليح مليح السكر ومع الماء حتى يتجانس، ما يبانش، ما يزيدش يبان السكر. حتى خلطوا مليح، قد ما خلطتوا فايده للعسل، باش ما يجيكمش محجر وما يجيش السكر العسل باش يذوب. المهم البنات، شوفوني، شفتوا العسل راني ذوبته مليح. ما معليش، راني مسرعة الفيديو، ما بغيتش نطول عليكم باش ما تكرهوش منه. راني شعلت على النار، خلي العافية شوية زايده، ما زايدة زايده، ما ناقصه ما ناقصه، l'essentiel في الوسط. بصح قبل ما تغلي خلوها شوية زايده، من بعد ونقصوا، كي تبدا تغلي نقصوا. هنا زيدوا خلطوا مليح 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 كيما راكم تشوفوا كيما راني ندير. صدقوني العسل هذا وصفه روعه، ما تزيديش تشريه من الحانوت. هنا درك درت هنا درت زوج ليمات صغار. حنا عندنا الليم في الجزائر شوية كبير، هنا عندهم صغير. ديروا واحد زوج طرونشات ولا ثلاثه. انا درت زوج حبات صغار، قطعتهم على زوج، عطاتني ربعه. المهم ها هو بدا يغلي. درت هنايا ربع مغرف نتاع شب. كي بدا يغلي درت ربع مغرف تاع قهوة شب، حليتها في الماء والسكر مليح. هنا راه بدا يغلي البنات. شوفوا البنات، هنا حسبوا، خلوه على نار متوسطه. كي تشوفوه يغلي نقصوا النار شوية، ما تهدوش، نقصوا متوسطه. خلوا السكر، حسبوا له 20 دقيقه. كي توصلوا 10 دقائق جيبوا مغرف تاع السكر وكرملوها كيما راكم تشوفوها. راني درتها في المقله، سمحوا لي ما صور قربتش الكاميرا، mais راها تبان. ديروا مغرف وكرملوها مليح. كي تحسبوا 10 دقائق بعد الغليان، 10 دقائق كرملوا هذا المغرف تاع السكر. علاش يا البنات؟ على خاطر السكر كي تبدا تذوبوا فيه، انا عندي هنا السكر بني راه خارج لي صفر، بغيت نعطيه لون شباب وانتم تحكموا في اللون. شوفوا البنات، هنا راه حسبت 10 دقائق قربت، دوك نغير لها اللون. عنده شوفوا العسل، الا بغيتوه يجيكم ثقيل ثقيل 20 دقيقة ما تزيدوش، بغيتوه يجيكم خفيف 15 دقيقه. هاني البنات شوفوا، قاعدة هاد العفسة اللي درتها غير باش تعطيني اللون، وكل وحده وراه ذوقها. كاين اللي تبغي تخليه ابيض، كاين اللي تبغي تلونه. المهم شوفوا كيفاش عطاني، ها هو هنا خلاص راني وصلت باش نطفيه. هنا خلاص قربت واحد 19 دقيقه، ها هي. هاي طفيت عليه درك خلاص، ها هو تحصلت على. ما تخافوش منه البنات، هنا راه يبان لكم خفيف، بصح شوفوا كي بات، شوفوا القوام نتاعه كيفاش يخرج لكم العسل. هنا خلاص بعد ما طفيته ب10 دقائق، شوفوا بدا يتقال.